الاستيراد هذا أصبح آفة بالنسبة لتضخيم الفواتير. فاتورة تسوى 1000 يجيبوها لنا احنا ب 1300، 300 تقعد لهيه، ولو كان لا جا بنادم في هذيك 300 اللي قعدت لهيه يدي منها غير 100، 200 يدوها الاخرين.